اهلا وسهلا عمو. هلا بابا. اهلا عمو نعمان، شلونك؟ امك وينها؟ بالمطبخ جاي تسوي لك اكل. بالمطبخ؟ صحيح. صفية. نعماني، انت جوعان حياتي؟ هسه احضر لك اكل لا نعماني. تقولين نعماني نعماني، شنو دا تحفظين اسمي صفية؟ انا الصبح من رحت على الشغل ايش قلت لك؟ والله ذكريني؟ ايش قلت؟ مو قلت لك المغرب من ارجع على البيت ما اريد هالفيلة الام وبنتها بهالبيت؟ قلت له لا؟ قلت نعماني. اي ما دام قلت، لعد ليش لي هسه دا اشوفهم بهالبيت قاعدين؟ لا تسوي هيج مصارعي، يعني اختي عايفه بيتها وجاية يمي، شلون اطردها من بيتي؟ ها؟ ما عندك ضمير انت لو شنو؟ صفية أنا عندي ضمير، بس أنتي سلالتك كلهم ما عندهم ضمير، لزقتوا بزردومي هيجي مثل القرادة. ما يصير هيك. بالغت كلش نعماني، بس لو اعرف ليش تحكي هيك انت. ها باعي، أكيد هم واحد من سلالتك إجا، أكيد من قرايبك. مساء الخير، جبت غراض خالة صفية. صفية. شكو نعماني؟ قول ايش صار؟ شنو هذني صفية؟ علاليق نعماني. ها على أساس أنا ما أدري بهن علاليق، ولك أنا مو قلت لك لا تصرفين. لا تعصب عمو، اشتريناهم من التخفيضات. ايه، واصلا نصهن مسوين بيهن عرض بلاش يعني. لا تفورين أعصابي صفية، والله وبالله إذا أبقى بالبيت ترى راح أسوي جريمة، أنا رايح. نارين، هاي يمكن ما تصير هيك. اخذي جربي هاي. ليش لا امي تعرف احنا انهزمنا راح تكسر رجلينا. اوف منك انتي. اوف ايش قد خوافه انتي نارين، اصلا اني كل يوم انهزم وشوف رجلي ما بهن شي، على الفاضي لا تخافين. وعلى حظنا بابا هم عاف البيت، يعني ما ظل شي نخاف منه. ارتاحي انتي okay؟ لا تخافين. ولك بلكي صار علينا شي هناك، شو نسوي؟ ها اي صح، يجي واحد مجرم يخلي منوم بالمي وينومنا ويبيعنا بعدين، مو؟ ايش قد افلام متابعه انتي ها؟ يعني ماكو هيك شي؟ اوف امشي نارين لخاطر الله. راح اعرفك على حبيبي بالبار. على كيفك على كيفك. شايفة أديبة؟ يعني بس لأن تسوقت كم علاقة أغراض نسيبك قلب الدنيا على راسي. والله صفية اعتذر من عندك، بس هاي كلها صوتك. وليش صوتي أني؟ مدللته كلش وشايلته على راسك. لا ليش أسوي هيك عيني؟ ليش أخليه على راسي؟ هو من أساسه خربان هيك، عبالك ثور، ما تعرفينه يعني؟ لو أني بمكانك أكسر خشمه وأغير طبعه. وشلون أكسره بالله؟ عاندي. أعانده؟ ايش تقولين انتي؟ شلون يعني؟ انتي ما تفتهمين اختي، يعني لا تسوين واجباتك بالبيت، لا تحضني، لا تصارعين وياه، وباعي شلون راح يتغير، اصلا يصير مثل العجينة بيدك. تحكين صدق ها؟ يعني راح تفيد هالطريقة؟ اي تفيد تفيد، ليش ما تفيد لعاد؟ الرياجيل ما يمشون بالعيني ولا غاتي. اي والله تحكين صدق. اوقفي خلي اني اطرده من الغرفة واخليه ينام بالهول. عافية. بلكي يرجع عقله براسه، صح كلامك والله. اي عافية عليك، هو هذا الصحيح. باعي انتظري بس اسبوع وابصم لك هنا راح يصير مثل المحبس بيدك. ان شاء الله. هاي. نارين حبيبتي، ايش تسوين انتي؟ دا ارقص، ما تشوفين؟ والله لو ما قايلت لي ما كنت اعرف ايش تسوين. شوفي رقصي على اللحن وياي باعي، قلديني. اخ. سالمين اختي. اوف تعاي. اوف اني ما اعرف ارقص. ها مو قلتي حبيبك راح يجي؟ ها وينه وينه؟ حبيبي باعي ذاك هو. 你好 你好. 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 لك انت حبيبك صيني؟ باوع راح اعرفك ببنت خالتي فانك. هاي نارين، نارين هذا فانك. أنا ممنون جدا. احنا هم ممنونين منك. إذا أنت ما في عندك حبيب أنا عندي صديق مصارع، أنا في عرفك على هو، بعدين يصير حبيب مال أنت. كان ناقصنا بس مصارع صيني وتكمل والله. اها فانك كلش زين والله. إذا أظل اليوم كله أنزل وأصعد إن شاء الله راح أضعف. هذا اللي بلا شرف، انت هم تفترين ويحش نماذج على مود فلوس؟ ولك غبي، ايش بيك انت؟ شلون تحكي وياي هيجي؟ ها؟ انت راح تخبليني؟ ارتكب جريمه ها؟ راح اموتك راح اموتك، تهميني. ايش دا تقول؟ وخر. ايش يصير؟ شنو هالصياح؟ ايش بيكم انتو؟ انتو ناموا ماما، شوفوا بنتكم ايش دسوا على مود فلوس وانتو ما عندكم خبر. قبل شويه جتي على البيت ويا واحد زنقين حقير وعفى وراح. بابا محمد تمام اني راح احكي وياها، فوتي جوا. باوع علي، ما اريد اشوفك بعد تحكي ويا اختك هيجي، تمام؟ ابوها بعده ما مات، اذا تغلط بشيء انا راح.